تاع 25 ما انتهتش بما قال، ما زلنا نتناقشوا في الادعاء اللي قالوا ثم ناس ضربت. وهاني من هالمنبر هذا مرة اخرى نطالب يا ناس، كان عندكم واحد تضرب جيبوه لي وجيبوا له الصورة، راه عندكم واحد تضرب جيبوه لي وجيبوا له الصورة، راه عندكم واحد تضرب جيبوه لي وجيبوا له الصورة.